أنا عم أحكي عن جد، الأستاذ أرجون وبورفي على علاقة. أرجون، أنت بتحبها لأوفي؟ لا، أنا ما بحبها لأوفي. من هي اللحظة أنت ما عاد فيك تشوفي أرجون. بس صرت بكرهكم كلكم. مين بدك بيناتنا؟ بدك أمك ولا بدك أرجون؟ رباط الحب الجزء الرابع، من الأحد إلى الخميس 11:00 مساء بتوقيت السعودية على زي ألوان.